باكتر من 15,000 من عشاقه، احيا النجم محمد حماية حفله ببلو بلو السخنه، وكمان ساند احد معجبيه واداله الفرصه الغناء معاه على المسرح. ايضا كان لفريق مسار اجباري تواجد مؤثر في الحفله اللي حضرها عدد كبير من عشاق اغاني الاندر جراوند. تفاصيل اكتر هنعرفها من خلال تغطيتنا للحفله. كامل العدد هو العنوان الأبرز لحفل حمائي ومسار إجباري بالعين السخنة في واحدة من أقوى حفلات عيد الأضحى. جمهور دايما للسوبر ستار غير جمهور الباندز، دي حاجه ودي حاجه، فان يبقى في ايفنت اللاين اب بتاعه مختلف وبالشكل ده، النتيجه لازم تبقى 15,000 بني ادم موجودين. الحفل قدمته الفنانه اللبنانيه رزان مغربي، واللي كانت سعيده جدا وحرصت على التقاط صوره سيلفي مع الجمهور. انا بجد حاسه بالباور بتاعت الناس. مسار اجباري جمهورهم مخيف، وطبعا حمائي النجم الفنان الانسان اللي بجد انا بحترم كل حاجه فيه، واكتر حاجه فيه بحترم ان هو فعلا انسان محترم، هيز جنتلمان. مسار اجباري قدم في الحفل مجموعه من ابرز اغانيهم زي مرسال واوقات وانك تطير وعطشان وغيرها، مما تفاعل مع الجمهور بكل حماس. جمهور جميل وكتير، والعيد فرحة يعني، مبسوطين جدا يعني. برغم المنافسة بين مسار إجباري وكايروكي، إلا إن ألبوم نقطة بيضة لكايروكي نال إعجابهم. ألبوم جامد جدا، جامد جدا، وفيه مجهود وجريء جدا، ويعني أرتستيك وايز كده، هو حاجة حاجة جديدة وفيها فكرة وعلو كونس، يعني الألبوم رائع يعني، فظيع. افتتح النجم حمائي حفله بأغنية فات وسط هتاف الجمهور وألترس حمائي، والذي حرص على ترديد الأغنية معه بحماسة شديدة. حفلة حلوة قوي الحمد لله النهاردة، أنا مبسوط بيها، والناس الحمد لله كانت مبسوطة قوي. أنا بشوف إن دي يمكن ختام الصيف بالنسبة لي، بعتبره سيزون كان لطيف، والحفلات الحمد لله كانت ناجحة وقدمنا فيها أفكار جديدة ومختلفة، يا رب إن شاء الله دايما أكون عند حسن ظن الناس. عامل ملاك ورقيق وبريء وتاريخ أتاريخ. وفي لمحة إنسانية من حمائي شارك أحد الشباب من جمهوره الغناء، وقدمه للجمهور وطالبهم بمعاملته كمطرب محترف، ووقف هو بجواره يعزف الجيتار على أغنية ما بلاش. قل لي مين هيملى في يوم مكانك، قل لي مين. إحساس بالموهوب يعني أنا زمان كنت أتمنى حاجة زي كده يعني، قبل ما ابدا وقبل ما اغني. انا بلعب جيتار عشان اشجعه واطمنه يعني، مش بحسبة تواضع او حاجه، لانه في الاخر راجل موهوب ومحتاج ياخد فرصه، ولو كان في ايدي ان انا اديله فرصه زي دي يبقى ليه اتاخر.